هغري نعمة لما أنتي تورى يا نعمة قد خويني يا نعمة وردي تايخن قد خبري تاين أرنعي ورم سدم نواني لعلها قد احنا دخا لو علي سدحنا يا سلام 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 ناچانا لي تخطتل تامين أخون احنا دخم أنا سلام أملاخ مسكن ببنوخمو سلامكم بزح ترفيه للي هميخ أنخم دحنا دخم أنا سلام أملاخ مسكن بدكامي ببنوخمو سلامكم يزح لو نايل ما عند فينا زي مسر مالتيو دالك سيح زي مسألناكم بمجمرة القناة حد يسترخونكم لايك سبسكرايب نقول بيتسوون بيتسوي لما عم بلمود لايك نانا صريتهم معكم مات مبرتاعهم يجي فعليا مالتيو سرت قبر اللي مبرتاع دما كالبي غني اللي كرتها اللي نولخو لو ما عند دالكس عم زتر لهم ما مكنهم دوع وعلا أنا من أخوينا إنها مالتي بيتسب هم أنا الدنقة كل دعونا مجمرة فيديو أمريو هم أنا الدنقة سيه اللي ودا وخم تحاسو مالتي بدعم دنقة بيت بدعم الدنقة هنا هم تر لهم من دال ناي ممكن أم كرسي بلوا هم سرقت بلوا عزهم هم لورر وموبايل وكرسو تناقرون ورو مالتي إنه عندنا يو هرجنا يدسا لواوسي نعدنا لواولي جراو زوم يوم نونا بقى ورم ما إلو الخم على بيت سنة ولا قد برانكون جن يو نورمال هو ترنها نجار إذا مالتي بتعمي لواو حدا نجارن قوم من ما عم يتفلت من ما عم يردك جورو ما دنزوم ليلة كان برات كوت رأس كاب أكاونت خا قرش خام تحلفوا لهم وني جورو خام مالتي بيت سبدوها سخاننا الغاسم منك أنا خام للكا نورات للكا قرشي للكا جنزب مالتي للكا جنزب ترانسفرت جورو لهم مالتي الناش كان زي ون لو صحو لواو حماقات لواو إنه يوم مالتي بيتسبنا لو ما عند سم يوم رخو مو يبلعنا مالتي كامتنا مجمرة فيديو وي تقولي مسكين أي ورم مطرح سدو مولا مالتي إذا ممكن أمسرخ واول أنا من أخوينا عم تدر لهم مالتي بحقي بصورة تنقص لا يمثل إني أنا صار بيتسب يتفضل بجام من كرايب أريد أنا سيساقا بعثنا يكون عنسي أي تردعي من أورو مالتي هم تدر لهم ني ولو مالتينا بيتسب يقاطم هم عينة نجار لا أو ريلي هو تمنه نجاري مالتي أو ريلي لايف تمنه نجاري زي عندي ميكن أملات ورورو بزح نجار بقى أنا ورات خاسكا تزرف من ملا يتفلت موبايل خا كيس خاسكا بتفتش أو موبايل خا أكاونت خاله له ترانسفير كا تقبر من ملا يتفلت أقوله من بقى لدن زكا لهن نكا نجار نومي مالتي توم لواو بيتسا ونت قدم أعدي ساعة قلا ينورو زحمز عينة نجر خازقين بيتسا وخلا عدنا إموصلنا خلا تقرأي همز عينة نجر لأنه مالتي أو خلا عديو إنها كاز همز عينة نجر لا تحت فتار تنقاقي قبأنا مالتي بيتسانا بقالوا عليه لسحق النجرس قال أخلي فرمه هو يوم كيهون دام تامكن على الفور لخون نجر كن فرم لهم أخو كلاته لسوا مو تامكن أخا فرم خلهم تخون قال أنا عخ فرم هو يوم كيهون أنا لا نبيل مسخلي أي بونت بتعمي يسحق بيتسا بجملة بتعمي دنقص لهارجن برانكم هون مسرقه هم بتعمي يسحق مالتي جين بيتسب زنجر أو حق إني أتارك سلالة عبي تنقع نجبر إنهنا مالتي كنت بتلي كتما عبي كتما مثلا أديسا كاي بس ما عمتم لوا وكورس وصلهم لهم تولم بقى خامي قرام بسرعة كمي قرام عمل جنزس خاص في الليل لول والموبايل ولا عدنا مالتي ولا عدنا حدث موبايل هم نكدو لولو لما نكاس بزحت أنا بغارة والفلت أنا عملت اللي تجاني عنها مالتي بيت موبايل هم موبايل كدول موبايل هم نتلان موبايل همان
بأونت مالتي بيت موبايل هنس عين رأيا إيش كاب موبايل حزوال صور كاب عين لا رأيا لفاني أقول إنها مالتي بتللوهم ندعي بتللوهم مدنزازي تايو حدا عمل خير فوتو بتشاقن إذا نجارزي عم بصورة تصفح فيو مالتي أو يتبع أديسها بتشالي خونس تقرأ ولا مالتي بيت ولا فتنا أنا عشتو كتما تصفح فيهم يوم عم زعين السرح لسرح لهم مالتي إن عاوي تنقاقين قبرنا تأميني وي قرشامني تأميني وي لخوانا نقرقت منه موبايل هدولني قلق تناين حبرة سولة راح يوصلوا سلكي هو سلكي هو حدا خفتي هو بأونت بيتسمى مالتي سلكي هو كاو دحر سلكي حتى ترانسفر على لك جنزم كم موبايل مالتي كحساب بنك خبو موبايل ترانسفر جورو أشكال ترانسفر لجورو ليت الناجر وليت نقصقصو ليت نقحلو ميلا مالتي بقى سوق لها شكال تورر شكال تزرف سوق ولها تصدم مالتي دلاهم جورم موبايل كوتا موبايل خحزوم للخدو بونت ميلا اللي مالتي هاي زي تايل تقام لو الميلا عندنا عزيز نجر جراش نتنقع عندنا مالتي بقى هاين اللي لك كسب موبايل خاين واحد يكسر هاين اللي لك كسب راح حال خالو توي بالخيال اللي بعد مالتي ممكناتهم مستجزي تقعد نكا مستجزي بحقي بقى اللي راح حلو جزي خاني لأن هنا يخاز مالتي ويل تأمي مسلو ويل تخاف مسلو يقرك الخل إنه بيتسو أوزي عاوية إنقاعي كدلينا عاوية إنقاعي تكبرناكم مالتي مالتي كوراتي إنه لو ما عندي يوم نايلي اللي بدعمي على إنقزا بزام لاي مايك حزنه جن هامي جبر علينا أحد مايك كاميرا يحزنه جن لنقازي أو جزا يفلت له مايك حز لا رأخص قلا كاميرا حز قلا تقولونه محادي يتباراتهم قديت عيو انت كان زعوي نقر تجانيس نشتي نقر له بكاميرا كحز قديت عينا السلامة دينقازي إنه أوز حس ساعات تي كاميرا قالك يا خوانا ترئيس مزعينة كأولى لقتها ومبر نغلقل لأنها برانكي كيتو له تومبرات ندالة نعاقلنا انتاي نت ومبر انتاي نتك نايمة كنا نقر تفلط نقر نحلي لها كيف بيجو تنكحي تخلي بيتسا لأنها تأكلكم دليم لما أنت بتعمل قزة خلا يتغير قال مستناتو سانحو كاتكاتي سانحو سرسري سانحو تايم قورم ليزر فومني همز قورم من أهم همومني بصور خلالتين هذا بصور لباخن هو رجله نالك انقطقت ولا صور نوتسي بتعمل عدين قصة مالتين قارسة نما نمت ملغاتكوا دنبصنا مالتين بيتسو إذنا قرزي بتعمي عاوية تنقاغي نقبرنهنا وهالتي مالتي تنقاغي يدلي همز عينة نقا بقى بونت بتلي كتماتات تأمدو عاوية تنقاغي تقبرناكم ساقمنا خافونا زهنا زحق زنا ويدولنا وي لافتزحنا ويفانينا لولكم سب كتأمني يولكمي ጭራሽ ማለት ነው እና ኩራቴ ናይ ለማንት ቪዲዮ እዚህ መስል ነው ባጻል ቪዲዮ እስከምንራኸ ሰሰናይ ነው ለኩም ስክሳናው ተኩም ኩራቴ ሰሰናዩ ጸጽቦታ ጥዕመማቻው ለበለና አኹም ነው ለኩም ስክሳናው ተኩም ኩራቴ ባይ ሰናይ ቅንያት በዓል ትንሳኤ ዳግማይ ትንሳኤ ይገበረልና ማለት ኩራትና ቻናሌ ተኸታተልቲ እና ድሕን ኹንልይ ቻው